حلويات الزمن الجميل، حلوة الكركاعة، حلوة غزالة عريقة وقديمة، قال لك جديد ليه جدة والبالي لا تفرط فيه. هاد الحلويات انا شخصيا تيعجبوني، وانتم كطلبوا حليوات اللي يكونوا زمانيين واقتصاديين وسهلين. فاليوم غنتقاسم معكم هاد الحليوه هادي، حلوة الكركاعه، سهلة سهلة بسيطة بزاف بزاف، ومني تنشوفوها كنتفكروا الطفولة ديالنا. فالصراحه اليوم غادي نتقاسمها معكم، سهلة سهلة وبسيطة ان شاء الله، وتجربوها وتعجبكم كيف ما طلبتوها. فبسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، نتوكلوا على الله. انا غندير غير النص ديال الكمية، النص ديال العجنه. عندي 125 غرام ديال الزبدة، عندي sachet ديال ال vanille، وعندي 8 غرام ديال الخميره الحلوة، كاس مع مرش ديال السكر سنيده، وكاس مع مرش ديال الزيت، وجوج حبات ديال البيض، والدقيق غادي يبقى على حساب الخليط. هنا غادي نبدا اول حاجة، غادي ناخذ القصعه ديالي. هنا غادي نسم بمركب، عفوا، ب l'arôme او بالنكهه ديال البرتقال مع الحامض.